يعني شو عم قول لحالي؟ انه انا وياكي يعني. ولك احكي بقى، احكي بحيت لي يا لقلبي لك خيي احكي. ولك قصدي من لما سافرت امك على بيت خالي إيه ما عم نقعد مع بعض مثل الخلق والعالم. ايه وانا شو خصني؟ مو دوامك اللي فارض علينا هالشي. ها ها خيتي فايزي، فشو عم فكر انا؟ انه الطقة جوازي بتصيروا تنتين بالبيت، يعني ابقى اقلق عليك. هلا بدك تقنعني انه بدك الطقة جوازي مشان ابقى تقلق علي؟ هلا المهم شو قلتي؟ ابقى تسن اسنانك على رانيا وابقى تفتح لي سيرتها، معلش. هلا انت قلي لا وبعدين بنحكي بالموضوع. خيتي خيتي فايزي، بس مو قلك لا تقلي لها وتقلي لي قلتي لها وتقلي ما قلتي لها. لك تنقالق ولا امشي قدام.